امي وباباي ربوني على التسامح، مانيش متاع انتقام. قصتي باش نحكاها بقدرة ربي باش تكون عبرة، عبرة، خاطر ما نحبش بنتي بقدرة ربي اللي صار على باباها يصير عليها نهار آخر. donc العباد اللي ظلمتني ماذا بيا نتواجه وياهم، باش نتواجه وياهم.